رشاد بلاش. تعملش نفسك، ابوكي مش هيعبرك ولا يفتح الباب. افتح الباب، افتح الباب يابا، افتح الباب يابا. عمرك انتهى يا هند، انت واللي على دراعك. انا بحولك يابا ورحمة امي لا تفتح الباب، افتح الباب بقى يابا. افتح لها يا حاج، رشاد مجرم وممكن يقتل بنت. الواد ده ابن مين يا هند؟ ابن رشاد يابا، والله العظيم ابن رشاد. ايه اللي يخليني اصدقك؟ مش بنت عرفه جديه وقادره لك فرط في نفسها يا حاج.